نفسه بتلاقي من فوق او من تحت، لو انت ماسكه بالمشاية اللي من تحت تلاقي واحده مقفوله. شايف البنه اللي هي مقفوله ديت؟ فانت المفروض اوتوماتيك تركب الكابل دوت ازاي؟ البنه المسدوده اللي هي مقفوله ان هو تبقى قصاد المكان اللي ما فيهوش بن هنا، صح؟ طيب الطريقه الاخيره لو انت ما لقيتش كل الحاجات دي، شايف اول الكابل دوت من الناحيه دي مش زي من الناحيه دي، بتلاقي فيه خط ابيض او ساعات بيبقى خط احمر في الكابل نفسه، في اول الكابل نفسه. شايف الخط الابيض دوت؟ تمام؟ خط الابيض مش هو. شايف الخط الابيض اللي هو في اول الكابل دوت؟ تمام؟ ساعات بيبقى هو لونه بيبقى مختلف، يعني سواء ابيض سواء احمر، ممكن يبقى فيه خط في اول الكابل. فايدته ايه؟ دايما الخط دوت قريب للباور. مش ده مكان الباور؟ مش هو ده مكان الباور؟ دايما الخط ده قريب للباور. يعني انت لو ما لقيتش كل الحاجات دي، ما لقيتش الجزء اللي فوق اللي هي المجرى اللي فوق، وما لقيتش الفتحتين اللي من فوق دولت، وما شفتش البنه اللي مسدوده ديت، كل ده انت مش شايفه او مش عارفه، هتلاقي دايما الخط لونه مختلف تحطه جنب اتجاه الباور. كل الكلام ده في الهاردات القديمه. يعني في الهاردات الجديده حلوا المشكله دي خالص، مفيش الكلام ده كله. بس انت مش عارف هتشتغل على حاجه قديمه ولا جديده، فتبقى فاهم الاثنين طبعا. تمام؟ فاجي اركبه بالراحه برده بحيث ان هو ما يتنوش منك. تمام؟ بيدخل من جنب كده اهوت، ومن الجنب الثاني بتدوس عليه. تمام؟ طيب انا كده ركبت كابل ايه دوت؟ ده داتا ولا باور كده يعتبر؟ داتا عشان ينقل البيانات. طب هركب كابل باور بس بعد ما اثبته في الجهاز، اثبته في الكيس. الاماكن دي كلها ممكن تثبت كذا هارد. ما ينفعش احطه فوق، المكان اللي فوق لو بصيت فيه هتلاقيه كبير، حتى في الكيس اللي هي قدامكم، المكان اللي فوق ده هتلاقيه كبير، كبير عشان اوصل فيه DVD او CD روم. تمام؟ طب المكان اللي تحت هو ده المكان المتصمم زمان كان بتوصل بيه الفلوبي في اول واحده اللي هو الديسكات، او دلوقتي اللي هي الهاردات. في اي واحده من دول عاملين كتير ليه؟ ان انت ممكن تحط اكتر من هارد في نفس الجهاز. ما ينفعش احطه واسيبه كده سايب في الهواء كده. المفروض لما اجي احطه بظبط اولا مكان مساميره مع الاخرام ديت. بص انا بحركه، لو عايزين تبصوا بص انا بحركه بالمنظر ده. هل كده اربط ازاي؟ ببتدي ارجعه بايدي شويه، او كده المكانين اهم قصاد المسمارين، فتحتين قصاد المسمارين. تمام؟ المفروض ان انا اثبته، ما ينفعش يفضل يتحرك. ليه؟ في ناس بيربطوا مسمار واحد ويسيبوه، برده غلط، لان ممكن بالظبط يقعد يتهز منك. لو اتخبط الهارد دوت بيبوظ. هو من جوه عباره عن اسطوانه، والاسطوانه دي فوقيها في هيد. اتفضل. الاسطوانه دي فوقيها في هيد، حاجه رفيعه قوي. المسافه بينهم بالمايكروميتر مش بالمليمتر، يعني يا دوبك فوق بعض بالظبط. لا اي هزه ممكن تبتدي الهيد يخربش في الاسطوانه، تحصل مشاكل اللي هي بالباد سيكتور، والهارد يبوظ بعد كده. فانا هشوف مسمارين عشان اثبته بيهم. طبعا دي من ادوات الصيانه، المفروض يبقى عندك مفك مغناطيس، معاك فرشه هوريكم فايدتها ايه دلوقتي في الترابل شوتنج. والمفروض يكون معاك حاجه اسمها اكاي، سائل تنظيف للتراب وللصدى. تمام؟ ومش معايا دلوقتي بس هجيبه لكم معايا المره الجايه ممكن تشوفوه. وفي حاجه اسمها ايبو ميتر عشان نقيس بيه الباور، عشان لو الباور سبلاي ده فيه مشكله اقدر احدد المشكله في ايه بالظبط. في الجزء بتاع الترابل شوتنج هتكلم فيه بسرعه. انا كده ثبت الهارد بتاعي بالمنظر دوت. تمام؟ الكابل دوت هل انا اوصله في حته ولا اسيبه في الهواء كده خلاص؟ طيب فين بقى في المذر بورد؟ هو اكيد ليه مكان، وبرده بنفس الطريقه. اكيد في مجرى هنا اهوت، شايف المجرى ديت؟ يعني اكيد برده بنفس الطريقه في مجرى هنا اهوت، وفي البنه المسدوده برده. المكان اللي فيه لون مش هيفيدك في حاجه ان مفيش باور على المذر بورد. تمام؟ طيب لو انت بصيت على المكان اللي هو تحت اهوت، لو انت بصيت على المكان دوت اللي هو بتاع الاي دي اي، احنا اتفقنا الهارد القديم اسمه اي دي اي. على المكان دوت هتلاقي المجرى بتاعته اللي هي مفتوحه منين؟ مكان صبعي من فوق. فالكابل دوت لما اجي اركبه لازم يركب كده اهو. لو جيت اركبه العكس كده اهوت يبقى المجرى لتحت ما يركبش. تمام؟ برده بالراحه بحيث ان انت ما تتنيش بالنت. لو البنات اللي على البورده الثانيه يبقى بوظتها خلاص. تمام؟ لو ركبت كذا هارد كلهم على نفس الباور، ده كده مش باور، كل ده داتا لسه. لا كل هارد ليه باور لوحده. هوريهم انا حضرتك. قصدي الداتا سوري. لا ده ممكن يتوصل عليه كابلين، هاردين بس. عايز هارد ثالث يبقى لازم في كابل ثالث. المذر بورد ديت هو السؤال بتاعه برده، لو انا عايز كابل، عايز احط هارد ثالث كده دي تاخد هاردين. طب لو انا عايز هارد ثالث اجيب كابل تاني زي ده؟ مفيش. هل في مكان على المذر بورد؟ لا اجيب كابل انا ادخله في ده نفسه. لا الاي دي ما فيهوش الكلام دوت. تمام؟ لا في الكلام انت بتقوله صح في الباور ان هو يزود وحده باور زياده، لكن كداتا مفيش، اللي ما ينفعش تزود على ده. زمان في المذر بورد القديمه كان بتلاقي مكانين بحيث تقدر توصل 4 حاجات.
المذر بورد الجديده عاملين مكان واحد بس، وفي مذر بورد ما فيهاش المكان ده خالص. يعني في انواع مذر بورد اللي هي اخر حاجه موجوده ما تلاقي ما فيش اي دي نهائي. ليه؟ لان كل الهاردات الجديده هوريها لكم دلوقتي اللي هي حاجه اسمها سيتا. تمام؟ طيب فعشان كده انا عندي مكان واحد بس بحيث اقدر اوصل حاجتين اتنين بس. طيب اركبه بقى، اتفضل. اركبه زي ما اتفقنا مش هيركب غير في اتجاه المجرى. لما اجي اركبه بس عمره ما هينزل كده مره واحده، يعني بتثبته من جنب وبعدين تنزله من الجنب التاني بالراحه. فاهم؟ فانزله كده من جنب وانزله من الجنب التاني بالراحه، واتاكد بس ان هو دخل لاخره، زقه بايدي الاثنين اتاكد انه دخل لاخره. طيب الهارد اللي انا بقول لكم عليه السيت عشان تبقوا شفتوه برده بالمره. شايفين الهارد دوت؟ انا ما يهمنيش ان هو ارفع ولا مش ارفع، انا يهمني بس الجزء اللي كان من تحت ده غير التاني خالص، صح؟ ليه؟ في حاجات عريضه كده بالعرض، في مكان باور ومكان داتا. مكان الباور اللي هو الصغير، مكان الباور اللي هو المكان الصغير ده، ومكان الداتا المكان الصغير ده. هنا حل المشكله اللي كنتوا واقعين فيها من شويه، اللي هو احط الداتا ازاي، كده ولا كده. بصوا انعكس مكان الداتا اللي هو الصغير ده، كابل الداتا اللي هو بيسموه سيتا. تمام؟ ده اللي هو كان اسمه ايه؟ اي دي. طيب انا في الاي دي قعدت قلت لكم من الجنب مرسوم رسمه اللي هو الخط اللي بلون مختلف، وفي الفتحه اللي هي من فوق والمجرى. هنا اهوت الميزه ده معمول حرف ال، يعني لو بصوا كده على الكابل هدي عليكم معمول حرف ال. حرف ال مش هيركب غير قصاد حرف ال ده بالظبط، ملوش لو جيت احطه بالعكس مش هيركب. فانا عشان كده عاملينه كله لون واحد بس. والكابل دوت بيتوصل عليه حاجه واحده بس، يعني كل كابل بيتوصل عليه هارد بس او دي في دي بس، جهاز ديفايس واحد بس، مش اتنين زي الداتا. بس قصاد كده حاطط لك 4 اماكن. يعني لو انتوا قمتوا بصيتوا معلش تاني على البورده هتلاقي قصاد كده عامل لك الاماكن السته اللي هي دي، عامل لك 4 اماكن عشان تقدر توصل 4 حاجات زي ما انت عايز، كل حاجه على كابل لوحديها. وهنا حل مشكله الماستر والسليف في الهاردات القديمه. انا ما شرحناش ازاي الماستر وازاي السليف، اقول لكم عليها بسرعه برضه. طب انا كده ممكن احط هارد ساتا وهارد اي دي يعني؟ مفيش مشكله. لما المره الجايه نشتغل سوفت وير من جوه الشاشه بتاعت البايوس هتحدد له انه هارد اللي هيبتدي، بس ممكن الاثنين يكون عليهم ويندوز، بس انت عايز تحمل الويندوز من الهارد ده ولا من الهارد ده. تمام؟ فانت بتحدد له يعمل حاجه اسمها بريوريتي اللي هي الاولويه، يبتدي يدور على يمين الاول الهارد القديم اللي هو الاي دي الاول ولا الهارد الساتا الاول. تمام؟ فانا هركب الكابل دوت ما يركبش غير في اتجاه واحد بس اللي هو اتجاه حرف ال زي ما اتفقنا بالمنظر دوت. ماشي؟ وعلى المذر بورد برده ما يركبش غير في اتجاه واحد بس. تمام؟ والباور بتاع الاي دي اي واضح ان هو غير الباور بتاع الساتا، غير الباور بتاع الاي دي. الباور اللي هو بص شكله ده باور الساتا اللي هو المبطط ده. تمام؟ وبرده حرف ال بس اطول من التاني شويه، وبالتالي ما يركبش في اتجاه واحد بس. الباور القديم بقى هو بيفرق في حاجه ما بين ده وما بين ده بيفيد اسرع بكتير الساتا. عشان كده كل المذر بورد الجديده بقول لك ما بقاش فيه مكان اي دي اي خالص، لان هو خلاص كله اتحول، كل الحاجات اتحولت لساتا سواء دي في دي او هاردات. مشكله الباور القديم ان هو ممكن يركب في الاتجاهين، فانت المفروض تبقى برضه واخد بالك. هو معمول بطريقه معينه، لو انتوا قمتوا بصيتوا برضه معلش وانتوا قاعدين حتى الشطفه اللي من الجناب دي شايفينها؟ قصادها ما يركبش غير في المكان. يعني لو جيت اركبه كده اهوت انا كده بركبه غلط، انا كده قاصد اركبه غلط مش راضي يركب. تمام؟ طب ليه؟ عشان اركبه صح هيدخل معاك بسهوله جدا. في ناس بيدخلوا غلط بالعافيه، البلاستيكه لو دي اتكسرت اللي في الجنب هيركب في الاتجاهين معاك. طبعا لو ركب بالمشقلب الهارد هيتحرق. ليه؟ احنا اتفقنا ان دي بالظبط دي 5، الاحمر ده 5 والاصفر ده 12، فانت لما تقلبه يبقى اللي المفروض يدخل له 5 دخلت له 12، واللي يخش له 12 دخلت له 5. مش مشكله، هي مشكله في اللي دخل له زياده. تمام؟ هم عملوا الساتا عشان يحلوا المشاكل دي كلها، غير ان هو اسرع يحلوا المشاكل دي كلها. تمام؟ طيب هارد الساتا لو انا عايز اوصله، بس انا مش هوصل الهاردين مع بعض دلوقتي، لو انا عايز اوصله الباور بتاعه ملوش غير اتجاه واحد اللي هو حرف ال بتاعه بس. بعد ما ثبت الهارد المفروض اثبت الدي في دي فوق. ايوه بنفس الطريقه برضو. انا عندي ان هو ده كده دي في دي ولا سي دي ولا رايتر ولا حد يعرف من شكله كده يبص عليه؟ سي دي عادي البنات. الدي في دي بيبقى مكتوب عليه صح، والرايتر بيبقى مكتوب عليه حاجه ثانيه. ايه هي حاجه ثانيه؟ ار دبليو يعني ري رايتابل زي ما هو بيقول، ومش هتلاقي رقم هنا مكتوب 52 اكس اللي هي سرعه القرايه. لو هو بيكتب كمان كنت هتلاقي 52 اكس في 22 او في 24 مثلا في 52 تاني. تمام؟
فانت ما دام رقم واحد بس، طبعا لو انا قريت من هنا هتلاقي مكتوب سي دي روم على طول كمان، بس انا مش عارف اقرا من هنا من قدام هنا، بس انا عرفت ان هو سي دي روم. فاهم؟ برضه هاجي اركبه هيركب ازاي؟ اكيد مش هيركب من جوه، ده مش زي ما ركبت الهارد من الناحيه الثانيه وازقه لورا. تمام؟ هم قافلين بس الاماكن، كنت هزقه للاخر ونفس الفكره.